calculer les efforts tranchants T de X ou les efforts normaux N de X ou les moments fléchissants M de X. أول حاجة خاصك تقسم الديسان ديالك، خاصك تقسمو. عاطينك من هنا لهنايا جوج، قسم. عاطينك من هنا لهنايا واحد، قسم الوسط. عاطينك من هنا لهنايا 4، قسم. وهنا سمي، عندك A و B. دابا هنايا ما عاطينكش مسمين، ولكن انت سميهم، حاول تسميهم. سميه من صفر لجوج سميها سي، هنايا سي. ودير هنايا دي من صفر ل3، دير هنايا دي. دابا غادي نبداو على بركة الله نخدمو السؤال الثاني اللي كيقول لك كالكولي لي زيفور. عندنا هنايا غادي نديرو من A حتى لسي، من A حتى لسي. إكس كتساوي لنا من صفر لجوج، هي من صفر لجوج. وغادي نبداو ان دو إكس لي زيفور نورمال. لي زيفور نورمال ها هما لي زيفور نورمال، كدير بحالها. غادي تخدم غير هاد الجهة هادي، غير هاد الجهة هادي اللي غادي تخدم. شنو غادي تساوي لك لي زيفور نورمال؟ لي زيفور نورمال هما لي زيفور اللي كيكونوا اوريزونطال، اللي كيكونوا في المنحى او اكس. شنو اللي عندك في المنحى او اكس؟ عندك ار ا اش غاديه في المنحى ديال او اكس، اذا ار ان دو اكس كتساوي لنا ار ا اش. ار ا اش خرجناها عطاتنا هي 10000. وغادي ندوزو لدابا تي دو اكس. تي دو اكس ديالها شنو؟ تي دو اكس، تي دو اكس شنو كتساوي لنا؟ تي دو اكس هما لي زيفور اللي كيكونوا فيرتيكال. عندك ار اف في، ار اف في اللي عندك بوحدها صافي تحطها. ار اف في خرجناها عطاتنا هي 21514.65 نيوتن. تطبيق عددي خرجناه قبيله. المهم وغادي ندوزو لي مومون فليشيسون ديالها، هي ار اف في مضروبه في اكس. كضربها في اكس بحال الا كتقول راه هنايا اكس موان زيرو، بحال هي كتقول ام دو اكس ديالها، ام دو اكس كتساوي لنا هي ار اف في فوا اكس موان صفر، حيتاش ما قبل منها حتى شي مسافه، ما قبل منها حتى شي مسافه. اكس موان صفر هي ار اف في فوا اكس. غادي تعوض ار اف في بالقيمه اللي خرجنا قبيله مضروبه في اكس. اكس غادي دير اكس كتساوي لنا صفر، غدير اكس كتساوي لنا صفر، وغدير اكس كتساوي لنا جوج. اذا ام دو اكس ملي غادي تجي تعوض هنايا في ام دو اكس، اكس تعوضها بصفر غتعطيك صفر، واذا اكس الا عوضتيها بجوج غتعطيك 43029.3 نيوتن. غادي ندوزو دابا من سي للدي. ها هي من سي للدي. شنو عندنا من سي للدي؟ حتى للدي ها هي التقطيعه. اذا من هنا لهنايا غادي تحسب غير هادو، غتجي لهنايا غادي نحسبو لي زيفور نورمال ديالها. غادي شنو اللي عندك هما لي زيفور نورمال؟ هما اللي كيكونوا اوريزونطال. شنو عندك اللي هنا اوريزونطال؟ عندك ار ا اش و اف اش. عندنا ار ا اش غاديه مع المنحى، ار ا اش ها هي درناها ار اش غاديه مع المنحى، ما غنديروش ليها موان ار ا اش. غتجي عاوتاني غتلقى هاد اف اش، اف اش العكس ديال المنحى، اذا ناقص اف اش. ملي غادي تجي ار ا اش خرجت لينا 10000، ها هي ار اش 10000 و اف اش خرجت لينا 10000. 10000 ناقص 10000 غتعطيكم صفر. دابا غادي ندوزو لي زيفور ترونشون. عندنا لي زيفور ترونشون اللي هنايا، لي زيفور ترونشون عندنا ار اف في موان اف في، حيتاش هابطه اف في. ار اف في موان اف في، ها هي ار اف في موان اف في. غادي غديروا لها تطبيق عددي. عندنا ار اف في و اف في غتعطيكم 4194.14 نيوتن. غادي ندوزو لي مومون فليشيسون. لي مومون فليشيسون حداو مزيان. هاد ار اف في فوا اكس، لي زيفور اللي كيكونوا فيرتيكال، ار اف في فوا اكس موان شنو؟ موان اف في. ها هي ار اف في شنو عندنا هنا؟ ار اف في فوا اكس موان ها هي هابطه موان اف في فوا اكس ناقص المسافه اللي ضربتي. شحال المسافه اللي ضربنا من هنا لهنايا؟ جوج، ناقص جوج
صافي ما عليكم. دابا غديروا تطبيق عددي ار اف في. هي عندنا هي 21514.65 اكس. هي هاد اكس حطيتها ناقص اف في خرجت لنا 17320.51 اكس ناقص جوج غتحطها. اذا غادي دير اكس ينتمي الى اكس كتساوي لنا جوج، شحال غتعطيك ام 2 اكس و اكس كتساوي لنا 3 شحال غادي تعطيك. ملي غادي تعوض جوج هنايا غتعطيك 43029.3. ملي غتعوض بثلاثة غادي تعطيكم 47223.44 نيوتن. كاين شي واحد اللي ما عرفش منين جاب هادي. بلاتي شنو عندنا من السي للدي؟ اكس مناش من جوج، راه بديتي هنايا بجوج، ها هي راه دازت جوج لهنايا. كاين شي واحد اللي غيقول لي جوج واحد، لا، جوج زائد واحد راه هي 3. ضربتي من هنا جوج ب3. غادي ندوزو لدابا من دي لبي. شنو عندنا من دي لبي؟ ها هي قسمناها. اذا غادي تحسب من هنا، ها هي غتحسب من هنا، غتحسب هادشي كامل. ما عليك غير دير في لي زيفور نورمال. شنو لي زيفور نورمال اللي عندكم؟ قلت لكم راه كيكونوا في اوريزونطال. عندنا ار اش موان اف اش كيما بحال السي دي حتى هي غتعطيكم صفر. وغادي دوزو ل تي دو اكس لي زيفور ترونشون. عندك ار اف في موان اف في، ها هي موان اف في موان كي فوا اكس ناقص المسافه اللي ضربتو من هنا لهنايا. هنايا شنو عندكم هنايا؟ راه ماشي تحسبوا لي هاد كي كبيره، راه هنايا عندكم كي صغيره. ار اف في دابا في لي زيفور ترونشون دابا كنحسبوا ار اف في موان اف في موان كي صغيره اكس موان المسافه اللي ضربتي من هنا حتى لأ. شحال المسافه؟ عندنا واحد زائد جوج هي 3. ما عليكم. دابا ديروا تطبيق عددي ار اف في. عندنا خرجناها اف في خرجناها كي عندنا في المعطيات. اذا شنو غادي ديروا؟ ما عليكم غير تعوضوا. اذا اكس كتساوي لنا 3 تي دو، غتعوضوا ب3 في تي دو اكس وغتعوضوا ب7 في تي دو اكس. الا عوضتوا ب3 غتعطيكم 4194.14 وإلا عوضتوا ب7 غتعطيكم ناقص 27805.86. غادي ندوزو لي مومون فليشيسون. شنو عندنا لي مومون فليشيسون؟ شنو عندنا ار اف في فوا اكس، حيت بدينا في البدايه. ار اف في فوا اكس موان اف في اكس موان المسافه اللي ضربتي اكس ناقص جوج موان كي فوا اكس موان المسافه اللي ضربتي ناقص 3. ولكن كدير لها اس 2 على 2. عقلوا عليها. الا شفتوا لي شارج ريبارتي كندوي على هاد لي شارج ريبارتي في تي دو اكس شنو كديروا كي فوا اكس موان المسافه اللي ضربات. ولكن في ام دو اكس شنو كديروا كي فوا اكس موان المسافه اللي ضربات اس 2 على 2. عقلوا عليها هادي. بزاف ديال الطلبه كيخطئوا فيها. في تي دو اكس كدير كي عامل لي اكس موان المسافه اللي ضربتي، و ام دو اكس كتساوي ام دو اكس لو مومون فليشيسون كدير كي فوا اكس موان المسافه اللي ضربتي اس 2 على 2. ها هي هذيك اللي درناها. ما عليكم. دابا غير تعوضوا وغادي ديروا اكس كتساوي لنا 3. شحال غتعطيكم ام دو اكس و اكس غتعوضوها ب7 غتعطيكم صفر. يقول لي شي واحد عاوتاني هاد 3 هادي منين جبتيو هاد 7 هادي؟ نسيت كاع ما قلتها لكم. المهم عندنا من دي لبي. غتجي لهنايا من دي لبي. شحال دي؟ جوج زائد 3 من 3 لاش 3 زائد 4 هي 7
من 3 ل 7. إكس ينتمي من 3 ل 7. هيا من 3 ل 7، ماشي من 3 ل 4. من 3 وكتزيد ليه هاد الربعة هادي هي 7. من 3 ل 7. ما عليكم غتعوضوا في الاخر. ضروري هاد لي مومون فليشيسون خاصها تخرج لك الاخرانيه كاع صفر. الا ما خرجتش لك صفر عرف راه شي حاجه عندك غلطه. غادي ندوزو دابا للسؤال الثالث دغيا، راه تعطلنا بزاف. ندوزو للسؤال الثالث. تراسي لي دياغرام تراسي لي دياغرام ديال لي زيفور ترونشون، لي مومون فليشيسون و لي زيفور نورمال. غادي نحاول نطراسيهم معاكم دقه، وغادي نجبد واحد الورقه راه كتبت فيها مجموعه ديال المعلومات باش ما نتخربقوش. غادي ان دو اكس شحال خرج لينا في الجميع، تي دو اكس و ام دو اكس. غادي نمشيو نخدمو بعدا ان دو اكس لي زيفور نورمال. شنو عندنا حنا في لي زيفور نورمال؟ عندنا من صفر لجوج. هيا من صفر، هيا من صفر لجوج. شنو عندنا من صفر لجوج؟ عندنا 10000. غادي تكون كتساوي 10000. غتجيو لهنايا غديرو 10000 وغديرو هاهي من صفر لجوج. غتجيو من صفر لجوج وتضربوا الخط ديالكم. شنو عاوتاني عندنا من اكس من جوج لثلاثة. من جوج لثلاثة شحال عندنا صفر. من جوج شنو قالك؟ من جوج لثلاثة كاملة صفر. اذا ها هي من جوج لثلاثة كاملة صفر. هاهي هي من جوج لثلاثة كاملة صفر. وغتجي من 3 ل 7. من 3 ل 7 حتى هي صفر. حاولوا تعاودوا هاد التمرين هذا. غنمشيو دابا لتي دو اكس. حنا سالينا لي زيفور نورمال، غادي ندوزو لي زيفور ترونشون. عندنا من صفر لجوج شحال كتساوي لينا؟ عندنا 21514.65. 21514.65. فين تجينا 21500؟ ها هي غتجينا هنايا من صفر لجوج. ياك قلنا من صفر لجوج. ها هي من صفر لجوج. ها هي من صفر لجوج 21514.65. من جوج لثلاثة شحال كتساوي لينا؟ 4194.14. 4000. فين غتجينا 4000؟ غتجينا هنايا. ها هي 4000 غتجينا هنايا. غتسينيوها من هنا لهنايا. هي 4194.14. غادي ندوزو دابايا من 3 ل 7. عندنا جوج. عندنا من اكس. اكس كتساوي 3. ها هي اكس كتساوي 3. ها هي من جوج 3. اكس كتساوي 3 شحال غادي تكون كتساوي لينا؟ تي دو اكس كتساوي لينا 4194.14. ها هي 4194.14. ها هي 4194 نيت راه جات هي هذيك. وغادي نجيو لاكس كتساوي لنا 7. اكس كتساوي لينا 7 شحال غادي تكون كتساوي لينا؟ اكس كتساوي لنا 7. تي دو اكس غتساوي لنا ناقص صفر ناقص 27805.86. غادي تهبط ب 27000. فين غتجينا 27؟ غتجينا هنايا. هي 25000. غتجينا هنايا. غتجينا هنا تقريبا هنا تقريبا. ها هي وغادي تهبط كامل. وغادي تسد ديالك. ها هو الشكل النهائي اللي خرج لينا. هذا هو الشكل النهائي. غادي ندوزو دابا لي مومون فليشيسون. عندنا لي مومون فليشيسون. عندنا اكس ينتمي من صفر لجوج. اكس عند زيرو. ام دو اكس كتساوي صفر. ها هي اكس عند زيرو
هي اكس عند زيرو، ام دو اكس كتساوينا صفر ياك، و اكس عند جوج كتساوينا 4000 و 43029. فين تجينا 43؟ غتجينا تقريبا 43000 غتجينا هنايا، ها هي 40000 غتجينا 43000 43000. ديروها الشرطة، ديروها نقطة 43000. وملي غتجيو الاكس ينتمي من جوج لثلاثة، اكس كتساوينا جوج، صافينا 43000. ها هي اكس كتساوينا جوج، ها هي جوج، ها هي 43000 مزيانة. غادي نمشيو اكس كتساوينا 3 شحال؟ ام دو اكس كتساوينا 47223. اكس كتساوي 3، فين هي 3؟ ها هي 3، ها جوج، ها 3، ها 3 هنايا. شحال قلنا؟ 47000. سمحوا لي تقطع ليا الفيديو. المهم غادي نكملوا، بقينا في 47223. ها هي فين جات. غادي تجي لهنايا في اكس ينتمي من 3 ل 7، اكس عند 3 غتساوي لكم 47223.44. غتعطيكم نفس القيمه. اذا غتوقفوا هنايا في 3 وغتجيو هنايا اكس كتساوي لنا 7. ها هي اكس هنايا غتجيكم 7، جوج زائد واحد هي 3 زائد 4 هي 7، هنايا 7 غتساوي لكم ام دي اكس غتساوي لكم صفر. اذا غتجيو لهنايا غتهبطوا من 47223.44 غتهبطوا لصفر. اذا هانتوما كملتوا الطراسي ديالكم ديال لي ديامتر، ما بقى لكم غير تجبدوا ام ماكس و تي ماكس. ام ماكس هي اكبر قيمه عندكم، اكبر قيمه حنايا عندنا هي هذه. القيمه القصوى هي 47223.44. وعندنا في التي ماكس عندنا القيمه القصوى هي ناقص 27805.86 نيوتن.